يا ول احنا متحملين خياساتكم، ومتحملين شغل البيت، ومتحملين تربية الجهال، ومتحملين تربيتكم هماتين. يعني احنا فوق هذا هم نربيكم، يعني بس فوق لحظة لحظه، بس ما رخصتيش بس. نربيكم. لحظة لحظه، ما رخصتيش. لا، خل اكمل كلام. خل اكمل انا، خل اسالك. تدري اي منور يا عمري، خل اسولف، خل اسولف. خل احكي، لا تقاطعني ولا. سؤال واحد وفقط للاجابه اسئلة رقم 1. يعني متحملين كل امور حياتكم اللي تلعب النفس، وانتم اصلا تلعبون النفس، وفوق كل هذا هم تخونونا. انتم على شنو؟ بس سؤال، يعني على شنو شايفين نفسكم؟ احس واحد بيكم شايف نفسه جاك لو توم كروز، على شنو؟ منو هذا توم كروز؟ انت توم كروز، تريد تتزوج اربعه، لك توم كروز ما سواها، تريد انت تسويها. منو جاك هذا؟ خلصت بيه حتى توم كروز، توم كروز، منو هو توم كروز؟ جاك لحد الان الرجال تزوج وطلق، يعني لحد الان حتى ما قدر يلقى بنت الحلال. انت تريد تتزوج اربعه، انت حس الواقع، انت بس لحظه، بالواقع بس حس اجاوبك حس. اجاوبك، يعني جاك هو قاعد بامريكا، يعني مستحيل راح يلقى بنت حلال. لا صدق. اقول لك شغله. بيش الساعة تقعدين انت يوميا؟ يعني قعدتك الطبيعية. ما اقعد اني، ارجع انام. بس على طار انظف البيت ومربي الجهال، الجهال هم راح يربون نفسهم، فدوى قلبك، الجهال هم راح يربوك اصلا. لا، مو هنا نسوي نقطة تحول بالموضوع. يعني هسه حياتي اني single تختلف عن حياتي اني يعني عندي جهال وبيت ومسؤولية. يعني اخليك انت بمكاني، من اكون انا نايمة انت تدير بالك عليهم حد ما اقعد. فدوى الله، تدورين جاهل ولا كنت جاهل، فدوى الله. ها. انت طفله محمد، انت كيكه، انت جويهله، انت زايد. بنيه. لا تتقرب زايد. ها. لا تتقرب زايد، ايش بيك انفعلت؟